السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو بتسأل ليه الجوكر بالذات فأكيد انت فاكر الافتتاحية دي. أول 5 دقايق في فيلم ذا دارك نايت ما كانش مجرد افتتاحية فيلم، ده تقريبا كانت عملية جراحية في عقل المشاهد. مفيش مزيكا بطولية ومفيش دخول استعراضي، في هدوء بارد يخوف. شوية رجالة لابسين أقنعة مهرجين بينتشروا حوالين بنك في عز الظهر، كل واحد منهم عارف دوره، كل واحد منهم فاكر إنه شريك في خطة عبقرية، لكن في الحقيقة كل واحد منهم كان ضحية. واحد يكسر كاميرات المراقبة، واحد يسيطر على الموظفين، وواحد يفتح الخزنة. كل شوية واحد يقتل اللي قبله. Hey, where's the alarm guy? Boss told me when the guy was done, I should take him out. One less share, right? الجملة دي لوحدها بتكشف عقل الشخص اللي ورا الخطة، شخص فاهم الطمع، فاهم إن الإنسان لما يشم ريحة مكسب أكتر هيسكت عن أي حاجة. ولما القناع الأخير بيتشال بيظهر الجوكر، مش داخل يجري ولا متوتر، واقف وسط جثث شركائه وبيتكلم بهدوء كأنه بيشرح درس. من اللحظة دي الفيلم بيقولك حاجة مهمة جدا، انت مش قدام شرير عايز فلوس، انت قدام شخص بيختبر البشر. الجوكر ما سرقش البنك عشان عايز فلوس، سرقه عشان يثبت ان الثقة مجرد وهم. كل واحد في العصابة كان مقتنع انه اخر واحد هيعيش، وفي الاخر مفيش غير الجوكر اللي عاش. اللحظة دي بتزرع اول فكرة خطيرة، الفوضى مش دايما لازم تيجي معاها انفجار وصريخ، احيانا بتكون خطة دقيقة جدا لدرجة انك ما تلاحظهاش غير لما بتنتهي. اللي مخيف اكتر انه كان مبتسم، الابتسامة ما كانتش هستيرية، مش مبالغ فيها، ابتسامة حد شايف الصورة كاملة وانت لسه بتجمع. وهنا يبدأ السؤال يتبني جوه دماغك بدون ما تحس، هو فعلا مجنون ولا احنا اللي ساذجين زيادة؟ الجوكر من اول مشهد مش بيقدم نفسه كقوة عضلية، لكن بيقدم نفسه كفكرة، فكرة ان الانسان من السهل التلاعب بيه، وسهل يبيع اللي جنبه لو اتقاله ان المكسب اكبر. والاخطر مش السرقة نفسها، الاخطر انك كمشاهد بدأت تستمتع بالخطة، وده اول فخ حقيقي بيحطه لك. في النص الأول من الفيلم الجوكر بيحرص إنه يبان كأنه شخص خارج نطاق السيطرة، ضحكته متقطعة وحركته غير مستقرة، طريقته في الكلام كأنها مرتجلة، لكن لو ركزت شوية هتكتشف إن كل ده تمثيل محسوب. في ذا دارك نايت تقريبا الجوكر هو أكتر شخصية فاهمة قواعد اللعبة، لأنه هو الوحيد اللي قرر يكسرها بوعي. لما يقعد قدام زعماء المافيا ويعرض عليهم المساعدة، هو مش داخل كقوة مسلحة، لكن داخل كفكرة بديلة. هما بيحسبوا كل حاجة بالأرقام، أرباح، خسائر، نفوذ. هو بقى بيجي يحرق الجبل كله وقدامهم ملايين الدولارات بتتحرق وهو واقف يتفرج. طب ليه بيحرق الفلوس؟ لأنه عارف إن أول ما الفلوس تخرج من المعادلة كل اللي قدامه هيبقوا ضعفة. هو ببساطة نقل الحرب لساحة مش مفهومة للناس التانيين، ساحة خالية من الدافع التقليدي. الناس بتخاف من اللي عاوز ياخد منها حاجة، بس المخيف بجد هو اللي مش عاوز منك حاجة. الجوكر ما كانش بيسعى لسلطة، ما كانش بيسعى للاعتراف، حتى ما كانش بيسعى للنجاة، هو كان بيسعى لإثبات نظرية. كل خطة بيعملها هي تجربة اجتماعية، بيجرب فيها رد فعل الشرطة، بيجرب رد فعل الإعلام، بيجرب رد فعل العامة، الناس العادية. ولما أعلن إنه هيفجر مستشفى المدينة كلها انهارت قبل ما القنبلة تنفجر. هو مش بيضرب المباني، هو بيضرب الإحساس بالأمان، وده الفرق بينه وبين أي شرير تقليدي. الشرير العادي بيهاجمك من بره، إنما الجوكر بيخليك تهاجم نفسك. حتى قصصه عن الندبات والجروح اللي في وشه جزء من اللعبة. كل مرة كان بيحكي قصة مختلفة، مرة أب سكران، مرة مراته اللي اتشوهت. مفيش رواية ثابتة. ليه؟ لأنه مش مهتم إنك تتعاطف معاه، هو مهتم إنك تحتار، ولما تحتار هتبدأ تشك في كل حاجة. هو بيعيد تعريف الفوضى. الفوضى بالنسبة لنا إحنا كناس عاديين يعني عشوائية، لكن بالنسبة له الفوضى كانت نظام بديل. في مشهد التحقيق مع باتمان هو مربوط ومضروب، لكنه رغم كده كان هو اللي مسيطر. ليه؟ لأنه نقل المعركة لمكان نفسي. هو عارف إن باتمان مش هيقتله، وعارف إن كل ثانية بيتضرب فيها بتقربه من النتيجة اللي هو عاوزها. وبكده كل اللي بان ضعف هو في الحقيقة كان طعم. أخطر حاجة في الجوكر إنه صبور،
بيزرع موقف وبيعمل فخ ويسيبك تقع فيه بإرادتك. هو ما كانش عاوز يثبت انه اقوى، هو عاوز يثبت ان الكل هش. ولما يقولك انا شغال بدون خطة، دي بتكون اكبر خطة في الفيلم. هو مش ضد النظام لانه متضرر منه، هو ضده لانه شايف انه كذبة، شايف ان الناس بتتصرف باخلاق طول ما الظروف مريحة. عشان كده كل خطوة كان بيعملها بتودي المدينة خطوة أقرب لحافة الانهيار، مش بانفجار واحد لكن بسلسلة اختبارات صغيرة. والسؤال اللي بيبدأ يكبر هنا، لما الفوضى دي مش جنون، يبقى احنا قدام عقل واعي اختار الخراب بكامل إرادته، وده أخطر بكتير من أي اضطراب نفسي. المواجهة الحقيقية بين الجوكر وباتمان عمرها ما كانت جسدية. الضرب والمطاردات والانفجارات دي مظاهر سطحية كلها. المعركة كانت على مستوى أعمق، مبدأ ضد مبدأ. باتمان قائم على قاعدة واحدة واضحة: لا يقتل. القاعدة دي مش تفصيلة أخلاقية بسيطة، ده العمود الفقري لهويته. لو كسرها هو مش بس هيبقى مجرم، لكن هيبقى مفيش فرق بينه وبين اللي بيحاربهم. الجوكر فاهم ده كويس جدا، عشان كده كل خططه كانت موجهة مش لإسقاط المدينة، لكن لإجبار باتمان إنه يتخلى عن نفسه وعن هويته. لما بيخطف ريتشل وهارفي دانت ويحطهم في مكانين مختلفين، هو مش بيصنع مأساة رومانسية، هو كان بيصنع معضلة فلسفية. تنقذ مين؟ السؤال ده مش عن الحب، هو عن الأولوية، عن القرار تحت ضغط، عن اللحظة اللي فيها البطل يكتشف إنه مش مسيطر. باتمان بيختار، لكن الجوكر كان سابقه بخطوة. ساعتها بدل العناوين، لأن الهدف مش النتيجة، الهدف الإحساس بالعجز. ومن هنا يبدأ التحول الحقيقي. هارفي اللي كان رمز الأمل، المدعي العام النظيف، الراجل اللي ممكن ينقذ المدينة كلها بالقانون بدل القناع، الجوكر شاف فيه إنه تجربة مثالية. لو قدر يكسره يبقى أثبت إن أفضلنا هش. وده اللي حصل، مش بالضرب ومش بالتعذيب، لكن بفكرة بسيطة جدا: لما العالم مش عادل، ليه أنت عاوز تكون عادل؟ هارفي بيتحول لواحد بوشين، عملة في إيده بتقرر مصير الناس، الصدفة بدل العدالة. وده انتصار مرعب للجوكر، لأنه أثبت إن الخط الفاصل بين البطل والشرير أرفع مما نتخيل. في مشهد التحقيق لما باتمان بيضربه، الجوكر بيضحك، مش لأنه ما بيتألمش، لكن لأنه شايف إن الغضب بيتسلل تحت القناع بتاع باتمان. تقريبا هو بيقول له انت ما عندكش حاجة تهددني بيها. الجملة دي مش استفزاز، ده تشخيص. هو عارف ان باتمان محبوس داخل مبادئه، وعارف ان كل محاولة انه يكسر القاعدة دي هتكون هزيمة ذاتية. الجوكر مش عاوز يموت، وبرضه مش عاوز يقتل باتمان، هو محتاجه، لان وجود باتمان بيثبت ان النظام بيحاول يقاوم، ولو قدر يفسده يبقى أثبت إن الفوضى أصدق. المواجهة بينهم بتتحول لشبه علاقة اعتماد متبادلة، واحد بيمثل السيطرة وواحد بيمثل الانفلات. الجوكر نجح إنه يدفع باتمان لحافة قرارات مستحيلة: تنصت الجماعة على المدينة، وتجاوز الخصوصية، وتضحيته بسمعته لحماية الأمل. هو بيحوله تدريجيا لنسخة أكثر ظلامية من نفسه. السؤال اللي الجزء ده بيزرعه جواك كمشاهد: هل البطولة ثابتة ولا هي مجرد اختيار يومي بيتعرض للاختبار كل مرة الظروف تسوء فيها؟ الجوكر مؤمن ان الضغط كفيل باسقاط اي قناع، وباتمان بيحاول يثبت العكس. وهنا المعركة توصل لاخطر نقطة، مش مين هيكسب، لكن مين هيغير التاني للأبد. اللحظة اللي فيها الفيلم بيوقف الدوشة كلها ويعمل اخطر تجربة نفسية في القصة: مشهد العبارتين، مدنيين في عبارة ومساجين في عبارة تانية، كل مجموعة معاها جهاز تفجير يفجر العبارة التانية. الرسالة واضحة وبسيطة لدرجة مرعبة: لو عاوز تعيش اقتل اللي قدامك. الجوكر هنا مش بيفجر مدينة، هو بيفجر مفهوم الأخلاق تحت الضغط. اللحظة دي تقريبا هي خلاصة فلسفة ذا دارك نايت كلها. مش مهم كم مبنى يقع، المهم هل الإنسان فعلا طيب ولا طيب لحد ما يخاف. الجوكر كان واثق انه ما يختاروا النجاة بأي تمن، كان مؤمن ان الانسان في جوهره اناني، لكن التجربة فشلت والأول مرة نظريته تتكسر قدامه. هنا بنوصل لأعمق طبقة في الشخصية. الجوكر ما كانش مجرد شخص عايز يشوف العالم بيتحرق، هو شخص عاوز يثبت انه فاهم العالم صح، وهو شايف النظام كذبة اجتماعية، شايف ان الاخلاق مجرد رفاهية طبقية، شايف ان الخير بيتبخر اول ما الخوف يدخل. لكن العبارتين قالوا حاجة تانية خالص، قالوا ان الانسان ممكن يختار التضحية،
ممكن يختار انه يستنى، ممكن يختار انه ما يضغطش على الزرار، وده معناه ان الفوضى مش قدر محتوم، وان اليوم السيء مش كفاية ابدا انه يحولنا لوحوش. اللحظة دي هي الهزيمة الحقيقية للجوكر، مش لانه اتقبض عليه، لكن لان فكرته ما اكتملتش. ومع ذلك هو ما بينهارش وما بيعتذرش وما بيعترفش، بيضحك الضحكة الأخيرة، مش ضحكة انتصار ولا ضحكة هزيمة، هي ضحكة شخص لسه مؤمن إن اللعبة مستمرة. ويمكن ده سر بقاء الشخصية في الذاكرة. الجوكر مش بيقدم إجابة، هو بيزرع شك. هل الناس ما ضغطوش على الزرار عشان هم فعلا طيبين، ولا عشان حد تاني أخد عنهم القرار بدلهم؟ هل الأخلاق اختيار داخلي ولا نتيجة خوف من الذنب؟ الفيلم ما بيدكش إجابة مريحة للكلام ده، وفي النهاية باتمان اختار انه يتحمل ذنب جرائم هارفي عشان يحافظ على صورة الأمل، يكذب عشان يحمي الحقيقة الكبيرة. وهنا المفارقة، المدينة نفسها بتنجو لكن على حساب خدعة. الجوكر كان غلط في نقطة وصح في نقطة. الناس ما انهارتش بالكامل، لكن النظام نفسه فضل محتاج قناع عشان يقدر يستمر. يمكن عشان كده الشخصية دي مرعبة بجد، مش لأنها أقوى شرير، لكن لأنها بتسألك سؤال بسيط جدا: لو اتحطيت قدام زرار ومفيش حد شايفك، وهتعيش لو ضغطت، لكن في نفس الوقت حد هيموت، هتعمل ايه؟ وهنا الفيلم ما بيخلصش، هنا بتكون بداية التفكير. ولو فاكر ان الجوكر مجرد شخصية سينمائية، يبقى اسأل نفسك ليه لسه بنتكلم عنه بعد كل السنين دي؟ ليه ضحكته لسه مزعجة أو مبهجة؟ السؤال مش هل الجوكر كان شرير عظيم، السؤال هل كان الجوكر فهمنا أكتر ما بنحب نعترف؟ وهنا هتكون البداية، لكن البداية اللي ده وقتها فعلا انك تشترك في القناة. السلام عليكم.